الله الله لا إله لا إله إلا هو إلا هو الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه لا تأخذه سنة سنة ولا نوم ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.